عمرك اتخيلت ازاي كانت لغات الحضارات القديمة؟ يعني كانوا بيتكلموا ازاي؟ وايه صوت اللغة بتاعتهم؟ في الفيديو ده هتعرف أصوات لغات الحضارات القديمة. بس قبل ما نبدأ ياريت تعمل اشتراك وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. ينحامة فشنو يرود ناتشر نيكتا همدني ينحامة يريرو هند نتود ناتشر هنخا شهية بحريتاب وباينر Iltam Sumra Rashupti Ilatim, Litait Belet Ishi, Rabit Igigi. Ishta Sumra Rashupti Ilatim, Litait Sha'aram Mashudanish, Itia Itallaku Kalumarzatim, Enkidu Sha'aram Mashudanish. أعد أولينا أوثان سدثي شوحطة شرح بإلو يعفرو ملك سبئي وذي ريداني وحضرموتي ويمنتي وأعرابيهم